السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. فتحي، السلام عليكم. السلام عليكم. Tu vas bien؟ Oui. والله غير l'équipe، اليوم حطيت الطوموبيل انا في lavage، خليتها تنغسل، معناتها automatiquement درت دور هكا على الحومه، على ديدوش مراد كنت نمشي منه، كاينه واحد العبسه برك، surtout العجايز، نسا كبار. dédicace ليكم كاع و dédicace للجميع. واحد تلاقيت به وسلم عليا وتصورنا معاه، merci beaucoup. بصح هذوك العجايز اللي ما يعرفوش اسمي، هذاك واش يعيطوا لي برا، زعما كنت جايز يكتب بعينك، راك جايز، ايه وليك الاخر، إيه الاخر، يعيطوا لي soit الاخر ولا ايه شوفي شكون هذاك، انا هو هذاك ولا الاخر؟ C'est incroyable. Alors dédicace لكاع العجايز، شوفوا même ما تعرفوش اسمي، même انا نجي نبوسكم انايا، ماشي كاع problème. ايه regarde الاخر، هاوليك ولا شوفي هاوليك هذاك، انا هو هذاك. Ça fait plaisir، ربي يحفظ. والله واحد اربع عجايز على ضربه، ايه هذاك ولا غير هذا. امين داك هكذايا كي نكون مع فتحي ما كان والو، زعما dégoûtage، ما كانش موسيقى شابه، ما كان والو. فتحي ضربنا بزغاريت وخلاص، وحده زغريت. Ben oui. Vas-y vas-y vas-y، والله vas-y روح. La fin, la fin. خلاص la fin، يي هذاك مازال ما كملتوش. Voilà voilà، وهذه كيما شفتو خاطر فتحي، كي نكره الكاش عرس نكره باب télécommande تاعو. Voilà location، مرحبا بكم وسلام.